بسم الله الرحمن الرحيم. سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. اليوم باذن الله جبت لكم تحلية بال fraise، تحلية رائعة جدا جدا، تحلية كريميه ولذيذه جدا جدا. اذا شوفوا التحلية كيفاش خرجت ولا اروع، تحلية بسيطة بذوق ال fraise وطعم رائع جدا جدا. شوفوا القوام نتاعها كيفاش تخرج، حريرة على الفم وبسيطة التحضير وبمواد بسيطة جدا جدا. شوفوا القوام نتاعها كيفاش خرج. هنا للأسف الإضاءة شوية برك ما راهيش تبان بزاف. اذا يلا المكونات، شوفوا المكونات البسيطة. هنا عندي حبة بيض، رايحة ندير عليهم 3 مغارف سكر ومغرف مايزينا، مغرف فرينة ومغرف فرينة، يعني 2 مغارف فرينة ومغرف مايزينا. رايحة نخلطهم هكا مع كأس اللي يرفد 250 ملي نتاع الحليب. راح نزيد الكاس الثاني بعد ما خلطت الكاس الاول مع المكونات الجافة. من بعد نصفي كلش، نحي كامل من الكسرونه باش ما يحرقليش. انا نصفي كلش هكا باش نضمن الفرينة والمايزينا والبيض نحلو كامل مع السكر، نحلو كامل مع 2 كيسان تاع الحليب، يعني نصف لتر الحليب. هنا ندوهم فوق النار. وهنا عندي شوية تاع الفريز راح نقطعهم قطع صغيرة، يعني قطع متوسطه ماشي صغيرة بزاف، متوسطه باش كي نديروهم داخل الكريمة يبانوا كي ناكلوهم. هكا نقطعوهم كامل هكذا، يعني بعض حبيبات برك. هذه الكريمة رائعة جدا جدا، قادرين ديروها في رمضان ان شاء الله. شوفوا هنايا الكريمة نتاعي بعد ما طابت رايحة ندير لها شوية نتاع la vanille. هنا تقدروا تعوضوا la vanille بال fraise، ب l'arôme تاع ال fraise. وعندي boîte تاع ياغورت الممزوج بال fraise. رايحة نزيد نعزز الكريمة نتاعي بالعلبه تاع الياغورت هكذا، نخلطها مليح هكذا. شوفوا هنايا، ونزيد ندير الفراز اللي قطعناها قطع صغيرة هكذا، ونفرغها في شوفوا هنايا الكريمة نتاعي كيفاش تكون. انا نفرغها في ال moule اللي عندكم ديروه. انا ال moule هذا نحبه بزاف بزاف بزاف. شوفوا هنايا في نصف رتله خرجوا لي 6. انا بعد ما خليتهم غير فوق ال plan de travail، هنا درت كاس وربع تاع الماء وزيت مغرف صغيرة نتاع النشا ومغرف نتاع السكر، وديرت 50 غرام نتاع flan fraise. درت مغرف تاع السكر، مغرف صغيرة تاع النشا، كاس وربع تاع الماء، و50 غرام تاع flan النشا، حتى نوين بقبقو يعني فوق النار حتى نوين غلات لي. من بعد راني نفرغ فيه هكذا. هكذا نفرغو كامل حتى يتعمروا مليح. من بعد نخليهم هكا فوق ال plan de travail، ودرتهم في الثلاجة. شوفوا هنايا كيفاش خرجوا. درت لهم شوية تاع اللوز من الفوق، اللوز المحمص والمرحي. شوفوا هنايا القوام نتاعو كيفاش خرج، حرير وبنه رائعة جدا جدا. اذا شهيتكم في الجنة، وما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.